السلام عليكم، معاكم ايمان مجدي من قناه كوكينا. النهارده ان شاء الله هعمل لكم الفول، هيخلص من نص ساعه كده لساعه الا ربع. تمام. جبت اول حاجه هنا ربع كيلو فول بصاره، ونقعته في ميه سخنه حوالي نص ساعه وشطفته، وطبعا نقيته قبلها. وبعد كده هنا حطيت معلقتين كبار عدس اصفر وغسلته من غير ما انقعه. وهنا حطيت معلقتين كبار عدس بجبه وغسلته برده من غير ما انقعه، طبعا هنقيه قبليها. تمام. هنا بقى حطيت جزره صغيره مبشوره، هي صغيره بس ما تحطوش جزره كبيره. دي بقى معلقه كبيره بابريكا، او ممكن تستبدليها ببنجر صغير، يعني واحده بس بنجره صغيره. وده نص عصير ليمونه. ده طبعا ماده حافظه. هنا بقى حطيت الميه اكتر من الرز بشويه، ما حدش يكتر الميه يا جماعه عشان ما يطلعش سايب. لو احتاجنا بعد كده ميه بعد ما يستوي نبقى نحط ميه مغليه برضو عشان ما نوقفش السوا بتاعه. تمام. هنا بقى ايه، قلبته تقليبه، واول ما يغلي ههدي عليه النار واغطيه، وطبعا هنهدي مش هنوطيه، هنهدي بس. هنا بقى خلاص استوى. هناخد كده واحده من الفول البصاره، لو اتكينا عليه واستوى تمام. ممكن بقى تهرسيه او تعمليه بالهاند بلندر او تضربيه في الخلاط لما يبرد، او يتاكل كده زي ما هو حلو برضو يا جماعه، عشان من غير قشر وحلو قوي القولون بيتعب بتاعهم يعني. هنا بقى خدت شويه عشان احبشهم باي تحبيشه انت عايزاها. حطيت ملح وفلفل وكمون وليمون، وحطيت كده شويه طحينه. وهحط بقى شويه زيت. اي تحبيشه انت عايزاها، وتقطعي عايزه تقطعي عليه بقى فلفل طماطم خيار، تعملي بسمنه بلدي بس براحتك. انا حبشته كده اي تحبيشه بيطلع حلو جدا برضو. هنا بقى الكميه الربع كيلو بس البصله دي عملت لي حوالي 3 اكياس من الكبار. خزنتها بقى في الفريزر كده وبس كده. طعمه حلو جدا، وبالهنا والشفا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.